السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نقدم لكم واحد العطر صيفي خفيف. صراحة انا كنديرو، انا كنستخدمو دائما، واعر. هو عطر نجديه كما كتشوفوا، l'emballage، العلامة المائية هي دايرة كتحرك باش تعرفوا واش اصلية ولا لا. لطافة هايدي فين مطبوعه. اذا غادي نوريكم الزجاجة ديالو كي دايره. ها هي هادي. هو كيجي مع مزيل العرق لداخل. هاد المرة كاين فيه مزيل العرق رغبه، وهذه هي الزجاجة ديالو. صراحة عطر ناضي ناضي. هذا البديل ديال انفيكتوس، عطر واعر من لطافه، صراحة تقنوه. كنصحكم بالتجربة ديالو وخليونا في ال commentaire بالنسبة للناس اللي جربوه. سلامه.